هاي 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 على السي وزير العدل. صافي دابا لوطيلات ولاو براتش، حيانا الله تشفنا لوطيلات براتش. دابا اللي بغى يتبرتش يمشي direct l'hôtel بوجه حمر مزنق بفوطه جديدة بدوش سخون، يا سلام تقدر تبقى مقل. ولا غيزيدوا دابا، حيت صافي دابا مادام يخرجوا ليها بطيطاي غيزيدوا في الثمن. يعني اتوقف عند السيد في لوطيل غتقول ليه السلام عليكم، معايا السيدة، شنو مرتك؟ لا صاحبتك. لا صاحبتك عندنا pack ديالها بوحدها، ولا كانت مرتك عندنا pack ديالها، حنا ما نطلبوش منك ولكن انت فهمتي ما تكذبش علينا، حنا لا طلبنا العقد دير على قبل ال pack، اما pack صاحبي دخل انت وياها وقضيو الغرض. لا حول ولا قوة الا بالله. دائما نفس الطريقة، نفس الاستراتيجية، ملي كنديروا شي كارثة كنسيوها بحاجة اخرى باش هذا الموضوع يطغى على هذا الموضوع. كنعطيو واحد الافاق بوزيه شوية، وكنجيبوا تصويره ديال وزيره باسها واحد خونا، واش هي واش ماشي هي، وكنكبروا الموضوع. علاش؟ باش نغطيو على البوطه اللي تزادت فيها 10 دراهم، البوطه اللي تزادت فيها 10 دراهم ولا احد حرك ساكن. علاش؟ علاش انا كنبقى نقول لكم بارطاجيو؟ لان البلاد ما بقاتش فيها معارضة، لا في البرلمان، لا في السوشيال ميديا، لا في الصحافة، لا دوك ال youtubeurs ودوك اللي كيسميو راسهم مؤثرين وكيحضروا في les coupes du monde ومع المنتخب والزين التوني، كيحضروا في الفرح، ما كتشوفوهمش معاكم في القرح، ما كتشوفوهمش معاكم في الزيادات. هذوك المؤثرين اللي كيسميو راسهم مؤثرين واللي الدولة كتعاونهم وكتوجد لهم كاع الارضية باش يكونوا بصح مؤثرين في الحوايج الزوينة، اما الحوايج الخايبة ما كيهضروش عليها. ما بقاتش معارضة، كونوا نتوما المعارضة. بقاو تبارطاجيو الصوت اللي كيمثلكم، بقاو تبارطاجيو الصوت ديالكم باش يوصل. ولا حاجة كيتحركات في هذه البلاد. المعارضة ديال البرلمان طبيعة الحال هذوك راه قلتها لكم النهار الاول، هذوك داروا واحد المعارضة اللي كل واحد فيهم شادين عليه plan. نهار كيعارض بزاف كيقول له اجي انت واش نسيتي على هذا راه سي اوزين كان عندك مشكل ديال الكراطه، ياك ما نجبدوا ال dossier، لا ايوا صافي تكيش شوية في المعارضة الله يرضي عليك. الصحافة ما بقاوش كيهضروا، ما بقاوش دوك الصحافة اللي كنعرفوا صحافة ولا السحافه، شي بعض الصحفيين صافي ضربوا الطم ولاو كيصفقوا كاع وهازين البندير وما كاين زطك طاق زطك طاق زطك طاق زطك طاق زطك. المواطن ما بقاش قاد يهضر. علاش؟ حيت ولات الامنية ديال المواطن ولا عنده واحد شوف روديتونا بالعربية تعرفت في ايام كورونا والكوفيد، منين ولا بنادم كيتمنى دابا واخا تزيدوا عليه في الدقيق، تزيدوا عليه في الزيت، في المازوت، في الاكسجين، في البوطه، زيدوا مع راسكم، راه ما تزيدوا شي واخا تزيدوا في هادشي كامل. روديتو الشعب، روديتو المواطن، ولا كل واحد كيقول راسي يا راسي داخله سوق راسو واخا مضروبة فيه حتى العظم، ولا كيقول ناري وعندك يسدوا علينا عاوتاني، صافي خليهم بلا ما تكعيوهم مساكن ديروا لهم معارضة، لا يسدوا علينا ولا ما يسدوا علينا. خص ردت فعل صاحبي، انا مضرور من واحد الحاجة خاصني نهضر عليها، ولا على الاقل نقاطعها، او على الاقل تكون ردة فعل فيا انا كمواطن. وبنادم كيمشي يجري الحوانت كياخذ الحاجة واخا هي غالي، واش بنادم تسحر ولا شنو؟ ما فهمتش. الكثير من الناس ان لم نقل الاغلبية، اخطر حاجة ممكن تكون في شي دولة هي انعدام المعارضة. خايبة للدولة براسها، خايبة النظام. عرفتي تخيل معايا حكومة ما عندهاش معارضة نهائيا، كيديروا كلشي زوين، زادوا شنو داروا من نهار قالوا زادوا في كاع الماكلة، شي حاجة سميتها الماكلة، شي حاجة سميتها المازوت، l'essence، زادوا في كلشي. عرفتي ولات الزيادة quotidienne، كل نهار كتلقى شي حاجة زايدة، وفي الاخر كيقول لهم نعطيكم على افق 1000 درهم زيادة للموظفين، هادو اللي خدامين، من خدامين ما نهضروش عليهم، افق كذا نعطيهم 500 درهم افق 2025 و500 درهم نكملوا في افق 2026. ايوا هذه راه حمله انتخابية سابقه لاوانها السي رئيس الحكومة السي اخنوش. حكومة فترة كاملة وهي فيها كتناقش غير الاسرة، الفراش، دخلوا هادو، دخلوا لوطيلات بلا اوراق، الا دخلنا على زوج وزوجه في الدار شنو غيكون القانون، شنو غنحيدو من الراجل ونعطيوه للمراة، شنو نتفو من الراجل ونعطيوه للمراة. هذه هي هادشي اللي دوزتو في هذه الفترة هذه. شنو الفرق بينكم وبين الحكومات السابقة؟ شنو الفرق؟ اي حاجة كدار في البلاد زوينه. دابا حاليا كنشوفوا بعض المدن، اصلاحات اللي كيدار، البرج اللي كيدار، هادشي ديال كاس العالم 2030، كاس افريقيا 2025، ما دايرش الحكومه، هادشي دايرو الملك صاحب الجلاله نصره الله، هو اللي خدام على هذا ال projet. نتوما كحكومة شنو درتو؟ انا عمرني ما شفت شي واحد هو اللي عنده جميع الشركات الكبرى في البلاد كيدير الدعم من هنا وكيزيد من هنا، كيعطي الدعم من هنا وكيزيد من هنا في المنتجات. والحماق هذا، والحماق. وملي كتجي تفرج في البرلمان كتقول اجي نشوف واقيلا هاد الناس يهضروا علينا، وبنادم ضارب الطم. وشي وحدين عرفتي بحال دوك اللي كيبغيو يبينوا راسهم مجتهدين، كيغلط رئيس الحكومة في شي كلمة كيقول له سميتو المقاصه المقاصه المقاصه، وكيصفقوا. لا حول ولا قوة الا بالله. العيد جاي وبنادم ولا كيفكر في العيد بحال كيفكر في شي cauchemar، عكس زمان اللي كنا كنفكروا في العيد على اساس انه شريعة من الشرائع الدينية وفرحانين وكذا. الرجل المغربي تقهر، حسبنا الله ونعم الوكيل. بارطاجيو، كونوا نتوما المعارضة.